صباحكم سعيد، جمعة مباركة إن شاء الله. اليوم كما راكم تشوفوا معايا، أنا قلت لكم ديما الخميس نغسل قشي، هذا هو راني غسلته البارح واليوم راهو ناشف كما تشوفوا، وغادي نسقد هذا الحوش. راكم تشوفوا فيه كي راه تحية ماهي في بلاصتها. وراكم عارفين الجمعة خلاص أنا كي نكون غاسلة القاش مسحة الدار لاباس، نحسب روحي غاية. هنا قهوتي جاب لنا الصباح شوي ميلفاي شوية tranche pâtisserie. مرات نكون قادرة ندير شوية، مرات نشري من نكون عيانه كيما اليوم كنت عيانه والحمد لله. شوفوا روح قضالي تانيك باش ندير فطور، باش راكم عارفين السيمانة التالية تاع الشهر لازم تشري. وانا الخضرة دائما تقريبا كل 10 ايام كيما نقولوا كل 15 يوم على حساب كي تكون عندي ولا ما تكونش عندي. هنا كما كتشوفوا معايا شاري دي نص دجاجه دير 49,000 الكيلو، كاين لها مدير 38، وهنايا جاتني 40,000 هذيك الدجاجة. وهنايا الفلفله 12,000 الكيلو. جاب لي قابصه قهوة ب 33، وذاك شوية شيشة جابها لي تانيك ب 17,000 الكيلو. جاب لي 5,000 راس الحانوت. والزروديه هنايا دير 8,000 للكيلو. وجاب لي طوماطيس هنا دير 7,500 للكيلو. غير جابها لي صغيرة وحلوه شيرات شابه. هاد السنة الطوماطيس جاية شابه خير من العوام اللي فاتوا، تجي طرية وشابه وحلوه. عندي البطاطا هنايا تاني كي جابها لي 7,500 للكيلو. كاين اللي راها دير 8,000، كاين 9,000، زعما راها غير تروح وتطلع. وتانيك جاب لي هنايا ربطه بصل، هذه جاتها 15,000 25 للكيلو. شوفوا تا ما قديتش نرفدها ما شاء الله، هذه تشد لي شهر وبزياده، خاطر انا بصل ما نستعملش بزاف، غير كيما قلت la soupe ولا حيه، غير اللي درت محاجب اللي نستعمله بزاف. شوفوا هنا فطوري درت شوية بطاطا مشوكه ودرت حريره سلطة واللحم قليته هنايا، والحمد لله كل نهار وبركته. كان جات في خاطري الحريره وهو قال لي بطاطا مشوكه، هي خدمتها صنعتها، لكن نكون قاعدة قلت لكم ال week-end ندير كاع واش في خاطرنا، اللي جات في خاطر حيه يقول، فهمتوني شيرات. كي كنت كيما نقولوا قاضيه كاع صوالحي غاسله القاش ماسحه ديار، درت لهيت غير بفطوري، وكنت مانيش طايقة شيرات الحق. شي لا غير روحت شمخت هاد الكسمو، هاد اللي ندير فيهم الملح، ندير فيهم القهوة. تعرفوا شيرات هاد النوعية ما ننصحكمش بيها، يتوسخوا بزاف ويشدوا الوسخ. شوفوا تشوفوا هاد الاخر اللي فيهم يشدوا الوسخ بزاف. ايا وليت شغل دائما نغسلهم كيما نقولوا شي مرات الواحد يعزج وينسى، تعرفوا كي نطلق عليهم كاع يتوسخوا، وكي يتوسخوا حاجة تمسحيها زعما ولا تغسليها ما تنغسلش، شغل تزيد تطلص. يليق تخلي تقلعيهم كاع وتخويهم ونخليهم يتشمخوا كيما راكم تشوفوا، خاطر هاد الخطرة راني طايقة عليهم، يعني شحال ما غسلتهمش، ديرهم يتشمخوا ومن بعد ندور عليهم بهذيك الاخرى نغسلهم مليح، نحكهم كيما كنتم تشوفوا باش يطير الاخر، من بعد عاد نغسلهم. يعيو زعما هادو الاخر ما كاش منهم، ما كاش. ان شاء الله نبدلهم بوقت اخرين، نشري ونبدلهم. ما كيما نقولوا ما يتسحوا ما يتنقوا ما والو، كيما نقولوا الا تغسليهم غسله كيما نقولوا كيما هكا، ماشي غير تمسحيهم ولا. حنا مرة على مرة نمسحو، ومن بعد كي تجي نهار تاع ménage زعما تاع بصح نغسلو صوالحنا كاع ونخووهم نغسلهم. بصح هادو لا، هادو كي تغسليهم غسليهم وقلعيهم خويهم وكي ديريهم يتشمخوا حكيهم كيما كنتو تشوفوا معايا. ومرات الواحد يصبح عيان شيرات مانيش نطيقو، واحد يلقى يستحفظ على صحته. نهار تنوضي لصوالحك، نهار من نهارات تكوني عيانه، رانا نديرو programme ومرات نتخلفوا عليه لخاطر ما نطيقوش، surtout ملي تكون حاجة هكاك مليحة مليحة شوية نقية هكا كيما نقولوا، ما واحد ما يفرسيش على روحه. ولينا نفرسوا على رواحنا بزاف شيرات. والصحة شوفوا اللي راحت الصحة ما كاش حاجة تعوضها لك. الحياة هذه كي دايرة، منين نكونوا صغار نعجلوا وين تنكبروا، وكي نكبروا نتمنوا لو كان نعاودوا نرجعوا صغار. نخسروا صحتنا على جال الدراهم والخدمة، الخدمة باش نديروا الدراهم وننساو رواحنا، ومن نديروا الدراهم نلقاو رواحنا نخسروا في دوك الدراهم على جال الصحة باش نرجعوا صحتنا. نعيشوا حنا حياتنا كامل وحنا نخمو غير في المستقبل، شا ندير وشا ما ندير وشا ما ندير، شا راه في خاطري ندير السكنة، ندير اللوطو، ندير هذيك ندير هذيك، وننساو نعيشوا الحاضر. ننساو نعيشوا الحاضر ونلقوا رواحنا ما عشنا لا مستقبل ولا حاضر، نعيشوا كلي ما نش غادي نموتوا، ونموتوا كلي ما عشنا والو. فهمتوني شيرات؟ حياتك قصيره، عيشي اللحظة اللي راكي فيها على قدك، على قد صحتك، على قد جيبك، على قد ما كيما نقولوا الحاضر اللي عندك. عيشي حياتك كيما راكي. فهمتوني شيرات؟ اللي كاين بالحاضر عيشي، فرحي وليداتك بالحاضر، عيشي وديري حياة بالحاضر. ماشي شرط راني كاريه، راني عايشه الحمد لله، ماشي شرط حتى ندير دار عاد باه ندير، حتى ندير دار. كاين اللي تكون كاريه تقول لك ما نزيد لي زار، ما نزيد حاجة حتى ندير داري. وين تنديري دارك؟ حتى تكبري، حتى تفوت كل شيء، حتى مادام كي عايشه عيشي حياتك على حسب اللحظة. معليش كاريه في دارك، عند زوجتك، المهم عيشي اللحظة على حساب قد جيبك، قد حياتك، قد صحتك. هذه هي شيرات، هذه اللي نقولها لكم. واحد ما يعيش اكثر من المقدور تاعه. كما كنتو تشوفوا معايا هنايا تصاي نقيت، غسلت هذوك الاخرين، بعد درت على الحوش نقيته كما شفتوا قبيلة كي كان، ودرت حشايه، درت شوية طعام شيرات، وراني ندير هنا موجده عشويتي وراني ندير في طعامي باش من بعد نروح نريح، خاطر مانيش نقد، نبغي نريح الجمعة والسبت نبغي نريح. هنايا شالي شوية gaufrettes ودرت حشايه، درت الطعام ساهل ماهل مع اللي صباح راكم عارفين. درت فطوري ومن بعد درت على هذوك الصوالح هكاك نقيت شوية. ما تخليش الوحدة روحها كاع هكا كاع صايرة نش طايقة ما نوض والو، لا نقي هكاك نمسح ندور على داري شوية وندير صوالحي. ونهار اللي نكون نايضه لل ménage direct، زعما تاع direct نوض direct. هذه هي على حساب الطاقة، وقلت لكم على حساب الصحة. هنا كيما راكم تشوفوا معايا الطعام تاعي بعد اللي فورته، درت له الماء والملح وعاود فورته، وهنا اللي بندير له الدهان. شوفوا شيرات هاد l'astuce كي يكون كيما نقولوا تحسيه مشمخ، شمختيه فوق اللازم، ما تحليش بيدك، حليه كيما هاك بال fouet في الاول مادام حامي، ما تخليش كيما نقولوا كيما هو حتى يبرد، حليه كيما بال fouet كيما هكاك، ومن بعد خليه شوية يبرد وعاودي رجعي عليه، دوري عليه بيدك، يتحلك facilement، ما يتعجن لك ما والو. بصح كي ديريه direct هكاك بيدك وهو شارب الماء بزاف، زعما كيما نقولوا تقريبا معجن، يلصق لك في بعضه. كيما كنتو تشوفوا معايا درت شوية حليب صامت وجاب لي حبيبه دلاع تانيك درنا بها الحشانه، وهذه هي والحمد لله. الواحد كما قلت لكم على حساب الحاضر، على حساب الموجود، وعلى حساب قد جيبك. كما نقولوا ما تعديش على روحك، ما تعديش على القدرة تاعك باش ما تمرضيش. اللي كاين عيشي به والحمد لله يا ربي، كل نهار وبركته. وهاد العشويه خدمتها الغدوه من ذاك الصباح باش نشربوا قهوة. كما قلت لكم كي نحس بلي راه فيا شوية عرق ندير هذيك الحاجة، هذه هي، والواحد ما يكلفش على روحه وخلاص. كان هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، شارككم ال week-end كما دائما. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، تهلاو، ما تنساوش اختكم بال j'aime، وتهلاو لي في رواحكم. بسلامه.